هذه ال batterie Partner année 2000، ما فيهاش les freins، اقسم بالله ما فيهاش la clim و joint culasse ما يمشيش. كنت à chaque fois نروح la fac نتاعهم. وراه معنا ريفكا، غادي نسقسو شي على اول سيارة كسبها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اني tournage ماشي نلعب هكذا. اشو اول سيارة كسبتها، مور ما جبت الباك ديالي مدها لي ال batterie Partner année 2000، ما فيهاش les freins، اقسم بالله ما فيهاش la clim و joint culasse ما يمشيش. لا. اقسم بالله. قد قاري. شوف، كنت à chaque fois نروح la fac نتاعهم. اللي كنت دايرها لوغو تاع فيراري. ايوا هذيك هي. les anciens شفاولا. ايوا دروك ça y est ال Partner كملنا معاها، دروك شنو السيارة اللي كسبها؟ شو اول سيارة كسبتها، شريت ايبيزا. لا، الثانية اللي راهي عندك. بالنسبة نحكي لك تسمى من الاخر دوكا، واش كان عندي قبلها ولا هذه؟ هادي. تاع دوكا، تاع كل يوم. تاع دركا. تاع كل يوم Golf 8. Merci beaucoup. دوكا تاع ال week-end. ثاني وحده. عندك هاني قصة. كاينه حبه تاع ال week-end كنا قطعوا فيديو.